سلام l'équipe، معكم لطفي Double Kanon. تحية كبيرة لكم الكل، كيما حمستوني بزاف باش نديروا الغنايه جديده، donc رانا عقابها يا خاوتي. علابالكم باللي المشكل الاول هو انه ال public تاع Double Kanon exigeant بزاف في les paroles. يا خويا ما تلعبلوش ب les paroles ولا تجيب له حاجة قديمة ولا حاجه، لازم texte كي يسمعوا يتمعن معاه، لازم يتبحر معاه، لازم يعاودها plusieurs fois باش يعاود يديتكتي الكلمات والمعاني كل. وهذه حاجة ملاحة في الناس اللي تسمع Double Kanon، ça fait plaisir. donc لازمتنا نديروا وحده اللي تشبع هذاك المستمع. انا اللي يهمني هو راح نتعب ونكتب ونجتهد باش هذاك اللي يسمع تعجبه. كي تعجبك انت يا اللي تسمع، هذيك هي الفايدة تاعي وهذاك هو ال plaisir تاعي. texte لازم يكون مخيط، texte لازم يكون vraiment تاع تسمع تقول يا هذه بردت لي على قلبي. texte، paroles، فكره، idée، métaphore، فيها كل الصيغ اللي تحبهم. هذه الاولى. الحاجة الثانية الموسيقى. الموسيقى طبعا لازم نكونوا مواكبين العصر واش دير الناس، donc حنخيروا effectivement un rythme يكون كيما يقولوا drill، donc يكون saccadé. voilà هاك عم بالك كيف هكا شوية on s'adapte، ماشي مشكل. الحاجة الثانية المهمة انا في الموسيقى، انك تعرفوني انسان ميت ونموت على les pianos، قطعات بيانو.